مرحبا، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم عنا شرح كيف تنزل موديل حمل الحيوانات في ماينكرافت الجوال من موقع أدون. لازم يكون أول إشي عنا موقع أدونز وماينكرافت. منفوت على أدون، بنكتب، بتفوت على البحث CARRY ونبحث، وبيجي لك إعلان بسيط، وهاد اكبس عليه، نزله واكتب اوك عشان تفوت ماينكرافت. وبعد هيك بتفوت ماينكرافت، او احتمال هو يفوتك. وانا مع اختي ترى يا جماعة، انا مع اختي، انا برضه جولاي بتعرفش تحكي اشي. منفوت بلاي منسوي سيرفر جديد وبتسميه اللي بيعجبك، سميه اسمك او اسم صاحبك تفوت معه، وتحط ملك اكيد عشان انك انت تصير صاحب السيرفر. حط 99 عشان يفوت صاحبك. واذا بدك شي يفوت تحط 99. هذا شايفتها، هذا الشنطة بتاع الشنطة، هذا هو بتكتب، بتسوي هيك. احتمال تجيبه من هون، لا تكتب بلك ومين يفوت ولا شو نسوي نطلع. هاي بالصورة، هاي شو تغير شخصيته. ما تغيرت شخصيتك الدكتور يا حبيبي. الصورة بتشوف الفوت، لا الصورة شخصيتي لا. المهم هيا شافتوني هسا من الصحفات طلعة بتمد ايدكم. هسا نحاول عشان نشوف احنا، عشان نشوفكم نقدر نحمل حيوانات، نلاقي حيوان ونحمله. حصان مش صح؟ احنا بنركب عليه. هسا احنا نحمله. تعال ولا ايوه. هسا بنحوله عشان تشوفوا كيف احنا حاملينه. يبقى صغير هسا. ايوه شايفينه. اذا شفتت بنزل، اذا مسك قدم تمسكه. هسا نزله. بتقدر تسكف. شو تسكف انت الثانية؟ كانت بتقول عنها تزكيف بينا هاي. لا يلا. ولهون خلص الفيديو، وباي. ولا تنسوا تحطوا لايك وشير وسبسكرايب، ويلا باي.